السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل متتبعي قناة مصدق رسم في درس جديد، دائما مع تعليم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة والألوان الأكريليك خطوة بخطوة. الدرس 436. في البداية كيف ما شفتوا هذا منظر ديال الريف، قرية من قرى الريف المغربية الجبلية. في البداية كيف ما شفتوا درت تخطيط بقلم رصاص. الخطوة الأولى كنلون السماء، وشفتوا الدرجة ديال اللون وطريقة التلوين والفرشاة. دمجت الأزرق والبنفسجي والأبيض. غنخفف اللون لتحت باش يبان التدرج من مستوى خط الأفق حتى الأعلى. ولاحظوا كيفاش غنحاول نملأ الفراغات اللي بقات في التفاصيل اللي كاينة في خط الأفق بالفرشاة الأنجلو الجميلة. لاحظوا التوزيع وطريقة التوزيع ديال اللون الفوق، وطبقة اللون راها خف من الأولى باش راعي الانعكاس الضوئي اللي كاين في الزاوية ديال خط الأفق. نحاول نأكد اللون ديالي ونثبتو، ونبدا في تفاصيل توزيع اللون ديال الظل. غادي ندير واحد الكوكتيل ديال الألوان اللي غنملأ بها ألوان الظل في المنظر ككل. اولا كنبدا بالطريق، دمجت اللون البنفسجي والازرق والاسود والابيض، وشوفوا الدرجه ديال اللون. هذه طريقه غنبدا نفرق بها المنظر الطبيعي، ونبدا يعني نبين تفاصيل المنظر الطبيعي ديالي بهذه العمليه ديال التلوين وديال الطلاء. ثم غندير اللون الاسود والاخضر، وهاد الدرجه ديال اللون غادي نحاول نلعب بها طيله هذا الفيديو في المنظر، لأن المنظر مليء بالخضرة والأعشاب والحشائش كيف ما غتشوفوا. ندير بعد ألوان الظل نهيئة ونلعب بدرجات اللون الأخضر، ودائما غنمشي درجة بدرجة. شفتوا هذا البساط واللون الأخضر، نفس الطبقة ديال اللون غنديرها على الجهة اليسرى. غنمشي دائما الجهات اللي فيهم الخضرة وفيهم الحشائش والأشجار باش نملأ اللون ديال الظل في المنظر. ولاحظوا عملية التوزيع، شوفوا الفرشاة وطريقة التوزيع. هذه العملية كلها في هذا المنظر غادي تمشي بهذه الطريقة، يعني حتى نملأ المنظر ككل بألوان الظل، ثم من بعد كتجي توزيعة أخرى لألوان الضوء وما تبقى من التفاصيل. شوفوا كنخفف الدرجة ديال اللون الأخضر شيئا فشيئا. نحاول ندير تقريبا 3 الالوان، الازرق والاصفر والابيض، غنضيفهم على نفس الدرجه باش نغير من الطبقه ديال اللون. لاحظوا التوزيع على الجهه اليسرى الفوق، طبقه تغيرت مجرد ما كنزيد اللون اصفر واخضر كتبدل الطبقه. وسط راه كندير نفس الدرجه اللي درت على الجهه اليمنى لتحت، وهكذا. ولاحظوا المنظر عباره عن جبل، قريه في الجبل، والجبل كتعرفوا كيفاش كيكون في التضاريس ديالو وفي الطبيعه ديالو. دائما هناك خضره ومروج وبعض النتوءات واحجار وصخور، كل هذه التفاصيل كامله غتمشي بهذه الطريقه. يعني نوزع الالوان ديال الظل الاولى، والوان الخضره غنبدا بها هي الاولى، حيثما كانت الخضره وكانت الاشجار والمروج غادي اولا نملاها. شوفوا هنا الدرجه ديال اللون، ضفت الاسود بقوه مع الاخضر والازرق وتغير اللون. ودائما نلعب بطبقه اللون الاخضر على حساب كل زاويه، لان الانعكاس الضوئي خاصني نبني كما اقول دائما من اول الوان الظل، وبهكذا نكون يعني غنتقن المنظر منذ البدايه. غنزيد ناكد اللون الاخضر مع طيله هذا الفيديو في الزوايا ديال هذا المنظر، هو اللي غيحدد لي تضاريس هذا المنظر الطبيعي ديالي. وغتكون سهوله بهذه التوزيعه، بحيث ان الوان الظل كتهيئ لي المنظر وكتعطيني التفاصيل ديالو منذ البدايه والاساس ديالو. لاحظوا دائما كنوزع للزوايا اللي فيهم الخضره والزوايا اللي فيهم المروج، ونحاول نلعب بطبقه اللون الاخضر حيثما كان الظل والضوء نبدا نأسس فيه منذ البداية. لاحظوا هنا ضفت اللون الأزرق والرمادي على الأخضر. شوفوا الدرجة كيفاش كتغير وكيفاش كتبدا تبان الحقول والمروج
اللي كاينه في القمه ديال الجبل بتغيير اللون. مجرد ما نغير اللون دائما راه كتبان لكم طبقه ديال اللون كيفاش كتعطي للمنظر. بطبيعه الحال هنا مستعن بصوره لابد، لان المنظر ديال الصوره كيساعدني بشكل كبير في استخراج الالوان وطبقات الالوان. وحنا قلنا بان استخراج اللون واختيار اللون وتوظيفه راه هو سر من اسرار اتقان المناظر الطبيعيه. راه الا كان الرسام دائما كيتعامل مع اللون بذكاء وكيحاول يعرف طبقات اللون، راه هذه هي بدايته في الانطلاق، لان اللون هو سر من اسرار الرسم بصفه عامه بغض النظر على رسم المناظر الطبيعيه. وهنا موضوعنا حنا المناظر الطبيعيه، ودائما كتبقى هذه المساله ديال استخراج اللون وتوظيفه راه هو الدرجه اللي كيوصل لها الفنان من الاحترافيه والاتقان والابداع. وشوفوا اولا كيفاش تخطط المنظر وكيفاش كانت التوزيعه ديال الوان الظل، وغيبان لكم في هذه العمليه ديال توزيع الوان الظل كيفاش كتلعب الوان الظل في اثبات المنظر وانطلاقه المنظر. لاحظوا توزيعه دائما ديال الوان الظل، وغادي نحاول دائما نرسم حتى طرقات والمسالك اللي كاينه في هذا المنظر نستعمل لها لون اخر اللي هو الرمادي والبنفسجي والازرق. الرمادي والبنفسجي والازرق اللي درت به الطريق في الاول. اول ما رسمت الطريق، لاحظوا اللون ديال الطريق، هذا اللون هو اللي غنستعمل في المسالك اللي غتكون داخله هاد القريه الجبليه. ثم غنبدا في تضليل هاد المنازل اللي كاينين هنا، لان كاع المساحه اللي بقات بلا تلوين فيها اللون الابيض راها دور ومنازل جبليه كاينه في الجبل. وغتلاحظوا مره اخرى الوان الظل كيفاش غتلعب الدور ديال تحديد الابعاد لهاد المنازل. لذلك خاصكم تحاولوا دائما ديروا التوزيعه الاولى ديال لون الظل، غتلقاو فيها السهوله وغتساعدكم بشكل كبير في بناء الهندسه المعماريه لكل المناظر الطبيعيه. لاحظوا التوزيعه. الان غادي نبدا في لون الطريق، مسلك الفوق كيف ما شفتوا بالازرق والبنفسجي والرمادي. لاحظوا نفس اللون اللي غادي ندخلو داخل هاد المسالك ديال هاد المنظر الطبيعي. ومن بعد غنبقى نضلل في البيوت وندير ظلال البيوت والانعكاسات ديال الظل هي الاولى. تفاصيل دائما غنبدا هي الاخيره. ولا غتلاحظوا من بعد بان هاد العمليه ديال التوزيعه غتعطيكم سهوله حتى في تداول مثل هاد المناظر الطبيعيه. حاول نضلل بنفس اللون اللي درت فيه الطريق اولا، ثم من بعد غادي ندير توزيعه اخرى اللي غادي ندخل فيها اكثر في التفاصيل. لون بني وبرتقالي ندير به القرميد ديال البيوت، نحاول ندير اللون بنفسجي ورمادي وازرق، وهكذا حتى نجهز الظلال ديال هاد البيوت والاسقف اللي كاينه في القريه. وشيئا فشيئا بكل ضربه وبكل لمسه من لمسات الفرشاه كتغير جزء من العناصر ديال المنظر، وكتشوفوا نتوما كيفاش كتغير اللوحه شيئا فشيئا. التضاريس ديالها كتبان تدريجيا، وهي عمليات ديال توزيع ظل وضوء فقط، ولكن نكون بنيت اصلا اساس ديال ابعاد قويه في المنظر. خصني نضبطها، نحاول نقيسها بمقاس العين بمقاس الاحتراف باش نحط منظر طبيعي متوازن من حيث الابعاد. لاحظوا كيفاش كنبدا ندخل الان في الوان الظل مره اخرى، وبعض النتوءات وبعض الضربات اللي غادي نتابع لها منذ الاول لان هذه التوزيعه مهمه. ثم بعض الخطوط وبعض النوافذ وبعض الظلال ديال البيوت وبعض الانعكاسات ديال الظل وبعض النتوءات اللي كتكون في المناظر باش ندير التوازن اللوني في المنظر الطبيعي. ونستعمل هنا جميع الفرش، الانجولو والمروحه ولسان الطير والمربعه والدائريه، كاع الفرش كلها غتستعمل في هذا المنظر الطبيعي. دائما مع نفس التوزيع نحاول دائما ندير الوان الفراش في هذا المنظر الطبيعي ان صح التعبير، اللون الاسود والاخضر
ولاحظوا اللون الاسود كيفاش كيعطينا هنا القوه في زوايا الظل اللي كتكون عميقه، رغم انني استعملت لون الظل في الجزء اللي فيه الاشجار. مع ذلك اللون هنا لتحت حيت فيه اللون الاسود قوي كيبان قوي جدا. نبدا نوزع الان في اللون الابيض في الزوايا اللي بقاو فارغين، غندير فيهم اللون الابيض باش يبان قوي، ونحاول نكمل على ما تبقى من الظلال والانعكاسات ديال الظل شيئا فشيئا. وحاولوا تنتبهوا معايا في هذا الدرس لان الشرح ديالي غيكون عام، ما غاديش نشرح خطوه بخطوه، ولكن غادي نحاول ندير الشرح ديالي بصفه عامه باش تفهموا الغاز او لغز المنظر الطبيعي هنا كيفاش كيتكون، كيفاش كندخل الان الالوان ديال الضوء في الزوايا اللي درت فيهم لون الظل باللون الابيض واللون الرمادي واللون الازرق. نحاول الان نوزع اللون الابيض في هاد الزوايا كلهم اللي فيهم الفراغ وبقى فيهم لون بين ابيض. غادي نحاول ناكد اللون الابيض باش يبان قوي، لان مني كنأكد اللون ونعاود نكرره كيبان لون قوي وكيخرج وتبان التركيبه ديالو بتقنيه 3D او البعد الثلاثي. الان غادي نبدا في الاضاءه لتحت في التوزيعه الاولى اللي درت ديال لون الظل ديال المروج. غنبدا باللون الاخضر المضيء هنا، وضفت عليه نفس الطبقه ضفت عليها اللون الاصفر والابيض، عطاتني هذه الطبقه. شوفوا بفرشاه المروحه او الانجولو، عفوا بفرشاه الانجولو كنوزع هاد الضربات، ندير خطوط مائله من الفوق لتحت ومن التحت لفوق. وهذه الطبقه الاولى اللي غنديرها كسقف من الفوق باش نبين بها الانعكاس الضوئي اللي على هذا المروج. ثم نبدل طبقه مره اخرى نضيف عليها اللون الاصفر. لاحظوا اصفر كيفاش بان، نبدا نوزعو حتى هو بخفه. نضيف اللون الابيض على الاصفر، ثم نضيف الابيض مره اخرى باش يعطينا درجه اخرى. ولاحظوا التحديدات ديال المروج والطرق اللي كاينه في هذه المسالك. المهم غنغني هذه المساحه بالالوان وبدرجه اللون الاخضر. ندير طريق باللون البني، لاحظوا زوايا ديال جوانب الطريق باللون البني اللي درت فيه الاصفر والاحمر والابيض والبنفسجي. نحاول نديرو من الجوانب. لاحظوا كيفاش كندخلوا مع الالوان الاخرى، نعطي اضاءه على الجهه اليسرى بنفس الالوان اللي درت على الجهه اليمنى وبنفس الفرشاه. لاحظوا العمليه ديال التوزيع. ندير طبقه اخرى ديال الاصفر والابيض، نعاود نوزع مره اخرى على الجهه اليمنى. نبدا في التفاصيل الاخرى ديال الاشجار باللون الاصفر والاسود والابيض والاخضر بطبيعه الحال اللي كديروا في الاول. بدلت فرشاه دائريه كتعطيني هاد الضربات ديال الاشجار باش نبين هنا غابه في مقدمه الصوره ديال هذا المنظر. لاحظوا الضربات، المساحه ديال الضربات وكيفاش كندخل الفرشاه ما بين الزوايا باش يبان تنوع لوني وتنوع ديال الظل والضوء. نعاود نضيف اللون الابيض على نفس الطبقه باش نعطي اضاءه اخرى. لاحظوا يبان الغنى اللوني. ندير بعض الجذوع الرقيقه، اعمده غتكون هنا ديال الاناره بطبيعه الحال. ندخل بعض التفاصيل داخل هذه الغابه، من بعد غادي نرجع لها ونوزع اللون الاخضر الفوق في الجبال باش تبان الاضاءه بفرشاه الانجولو مره اخرى. لاحظوا الضربات ديال اللون الاخضر كيفاش كتبان على قمه هذه القريه الجبليه، كتبان رائعه. مع كنبدل درجه اللون في لون الظل كتجيني العمليه سهله. ولا لاحظتوا مني بديت عمليه الظل كنهيئها لهذه الاضاءه بالضبط باش تبان لي الاضاءه بقوه. لاحظوا اللون الاخضر كيفاش كيبان فوق لون الظل اللي مزجته كيف ما شفتوا باللون الاسود والاخضر. ندير تحت اللون الاخضر غيبان على جوانب الطريق بضربات خفيفه. لاحظوا ما ندخلش في اللون الاسود لانه ظل غادي ندير فيه اتربه وصخور غتشوفوها من بعد.
نستمر في توزيع اللون ديال الضوء، اللون الاخضر اللي ضفت عليه اللون الاصفر باش يبان في الطبقه. الان غنبدا نوزع في الاتربه باللون البني، خففته بالاصفر والابيض بطرف الفرشاه. كنجر جرات خفيفه بدون ما نمسح الفرشاه، لان اللون الاخضر بقى فيها ودمجت معها اللون البني والابيض، عطاها الدرجه فيها نوع من الاخضر اللي غيكون ضروري منعكس عليه الالوان الاخرى. ثم اللون الاخضر نضرب بطرف الفرشاه مره اخرى باش نبين بعض النتوءات والتضاريس على هذه الجهه. لاحظوا كيفاش كتبان العمليه ديال التوزيع. ثم غندير هنا بعض الحشائش والاوراق، لاحظوا باللون ازرق واخضر وبنفسجي وابيض. لون الحشائش ناسب لي المنظر بقوه، شجره الالويفيرا كيف ما شفتوا. نحاول دائما نغير اتجاه ديال اوراق الشجره وندير لها ظل تحت بطبيعه الحال، ولكن من بعد نحاول نوزعها في المساحات اللي درت باللون الاسود والاخضر باش نغني بها كاع هاد المساحات اللي كاينه في هذا المنظر. بعض التفاصيل اللي غادي ندخل فيها الوان اخرى كاللون اخضر واصفر وابيض، ودائما مع التوزيعه بفرشاه الانجولو نحاول نمشي للمساحات اللي فيهم اللون الاسود بقوه، راه بنيتهم باش ندير الاضاءه. نحاول نضيف كذلك بعض الشجيرات باللون الاسود باش من بعد ندير فيهم التوزيعه. لاحظوا العمليه ديال التوزيع بنفس اللون في الحشائش، دائما نفس الطريقه ديال التوزيع بطرف الفرشاه. كنوزع اللون وكنلعب بدرجات اللون. الجوانب ديال الطريق ندير لون بني خفيف فيه لون اصفر واسود فوق اللون البني، ونحدد المعالم ديال الطريق كيف ما شفتوا من الجوانب، خطوط وضربات وبعض التحديدات ولمسات خفيفه اللي غندير فيها تفاصيل باش نبين. الان غنضيف اللون الابيض على نفس الطبقه اللي درت في الطريق باش ندير اضاءه. لاحظوا ونجر بفرشاه الانجولو باش نحدد الانعكاس الضوئي في الطريق بجرات خفيفه وفرشاه الانجولو، ودائما نمشي مع لون واحد حتى نكملو. لاحظتوا الطريق كيفاش كنعطي الاضاءه من الجوانب ديال الطريق بهذا اللون حتى ننتهي منه ونمشي لجزء اخر. الفوق كذلك كيحتاج هذا اللون. الجوانب الان غادي ندير لون اسود وبني وندخلو في المروج على الجهه اليمنى باي فرشاه باش ندير دائما تنوع لوني وتحديدات ديال الظل على الجوانب ديال الاشجار. في الجهه اليسرى غندير لون بني واسود نحدد به بعض الاتربه وبعض الانعكاسات الضوئيه. والمنظر هنا كيف ما شفتوا غني بالتفاصيل، مليء بالالوان، مليء بالانعكاسات الضوئيه، مليء بالابعاد. لا بد من التركيز فيه ولا بد من تحديد الطبقات ولا بد من تناول جميع الزوايا دون استثناء، ما ننسى حتى جزء في المنظر لان المنظر متشابك جدا، فيه تفاصيل كثيرة، الألوان فيه متشابهة موضوعة في مساحات متقاربة. لذلك نحاول نحترم زوايا الضوء والظل والأبعاد وهكذا. ندير توزيع الآن للون الضوء اللي هو الأبيض على المنازل. نعاود نأكد اللون الأبيض باش يبانوا المنازل بقوة، لأن اللون خاصو يبان واضح ونحدد المعالم ديالو، بالتالي غيعطيني شكل عام ديال كل جزء من اجزاء هنا البيوت. ومن بعد غادي ناكد حتى الظلال اللي درت في الاول. لاحظوا كيفاش كنوزع اللون الابيض من الجوانب باش تبان ليا الاساسيات ديال هاد المنازل، لانها في الاصل بين متشابكه، لذلك خاصني نحدد ليها خطوط اللي غادا تعزلها وتبين الابعاد ديالها وتبين الاتجاهات ديالها. لاحظوا كيفاش ملأت الآن باللون الأبيض المساحات اللي بقات فارغة، ثم من جديد نبدأ نوزع في ألوان الظل والزوايا اللي فيهم الظل. بطبيعة الحال نستعمل اللون اللي في الطريق اللي درت في الأول، غنضيف عليه الأسود
واحيانا نضيف عليه الاخضر واحيانا البنفسجي، وهكذا على حساب الالوان اللي كاين في المنظر وعلى حساب حتى الانعكاسات الضوئيه اللي في المنظر. لاحظوا كيفاش كندير الخطوط والجوانب ديال البيوت هنا على الجهه اليسرى باش نحدد الابعاد ديالها. لاحظوا بهاد الضربات راه بدات كتبان المعالم ديال المنظر الطبيعي، خطوط افقيه، نوافذ، زوايا فيهم الظل، انعكاسات ضوئيه، ظل منساب على البيوت لتحت. لاحظوا بكل بساطه كنحاول نغزل كما اقول دائما اللوحه غزلا حتى نخرج فيها هاد التفاصيل. وهذا الشيء كيبغي بطبيعه الحال راه كيبغي انتباه قبل ما يبغي حرفيه، لان كل ضربه راها سهله في التداول، راه جره او لمسه هكذا او هكذا، بشرط نكون اختاريت اللون المناسب اللي غنحطوه وفي نفس الوقت التوظيف ديالو في المكان المناسب. راه العمليه سهله الى انتبهتوا معايا. كنحط ضربات خطوط وبعض النقط فقط، ولكن مع اختيار اللون وتوظيفه كنكون برعت في توزيعه اللونيه في المنظر الطبيعي ديالي، ونكون حددت المعالم ديال الابعاد. لاحظوا الان البيوت كيفاش كتبان تدريجيا. نعطي ظلال للبيوت باللون الرمادي والبنفسجي والابيض، ثم بعض الظلال. وتكرار هذه العمليه غيمشي على طيله هذه المراحل الاخيره ديال الفيديو. ودائما كنزل على رغبه الاحباب اللي كيسولوني على المناظر الطبيعيه المغربيه. هذا منظر من مناظر الريف المغربيه، نواحي مدينه وزان. كيف ما شفتوا المنطقه جبليه، المنظر جبلي 100%، تفاصيل فيها دقه وفيها تشابك كبير جدا. لذلك دائما حاولوا مثل هذه المناظر تاخذوا الحذر من الالوان وتشابك الالوان وطريقه توزيع الالوان. السر كيكمن دائما في توظيف اللون، اختيار اللون وتوظيف اللون. هذا السر اللي خاصكم تعتمدوا عليه في رسم المناظر الطبيعيه. كنستمر في نفس العمليه، بعض الخطوط وبعض الظلال وبعض الانعكاسات ونوافذ وابواب، وهكذا حتى ننهي المنظر الطبيعي ديالي، لان الاساس هو تاسيس لون الظل الاول اللي بديت به. بعض الخطوط باللون الاسود والازرق والبنفسجي، وبعض الظلال باللون الرمادي والبنفسجي والازرق، وبعض الضربات الخفيفه على الجهه اليسرى واليمنى، وبعض النتوءات وبعض الرتوشات اللي غنديرها الفوق والتحت، وهكذا حتى ننهي المنظر الطبيعي ديالي. وشوفوا الفرشاه الاخيره اللي غندير بها الفينيسيو رقيقه، بحيث كتعطيني التفاصيل الدقيقه ما بين البيوت وما بين المنازل والطرق اللي كاينه في المسالك ديال المنظر الطبيعي، لان دقه الفرشاه كتلعب دور في مثل هاد العناصر ديال هاد المناظر الطبيعيه. ولاحظوا معايا التعدد اللوني اللي كاين في هذا المنظر الطبيعي والتوافق اللوني مع دقه الابعاد. راه ما ساهلينش مثل هذه المناظر، رغم انكم كتطلبوا مني مثل هذه المناظر، راه ما ساهلينش، فيها تفاصيل. وحتى الشرح كيكون مرتبك شيئا ما. علاش؟ لان التركيبه اللونيه في التوظيف يعني كتكلفك باش توصل المعلومه، بخلاف المناظر اللي كتكون سهله فيها اشجار وجبال ومياه، يعني تفاصيل سهله. وانا كنصحكم باش تبداو بالسهل دائما، لان طلبيات سهله ننفذها، ولكن خاصكم تستافدوا. وهذه هي غايه قناه مصدق رسم، هو الاستفاده العامه اللي كيحظوا بها المشاهدين. لذلك حاولوا تنتبهوا لهذه المساله حتى هي كناخذها بعين الاعتبار باش يكون لكم الحظ الوافر في الاستفاده. احنا دوزنا الان منظر طبيعي بقوه التقنيات وبقوه توظيف الالوان. كنتمنى من الله تكونوا يعني خديتوا ولو جزء بسيط من هذه التقنيات اللي بديت بها. اولا نديروا جرد لهذا المنظر، اولا توزيعه لالوان الظل في جميع عناصر المنظر، وبطبيعه الحال الوان الظل خصني نختارها اختيار دقيق باش ما يفوتش لون، وتوافق الالوان من يتحط في اللوحه.
ثانيا نحاول نعتمد على الابعاد ديالي بدقه. لاحظوا المنظر كيفاش مني بدا يبان كيفاش متشعب ومتشابك من حيث العناصر ديالو. ثالث حاجه وهي التدقيق في العناصر ديال المنظر بحيث ما نزقل حتى شي زاويه من الزوايا، ونغزل اللوحه غزلا كما يقال. كنتمنى دائما تكونوا كتستافدوا في كل حلقه من الحلقات ديال مصدق رسم. كما اتمنى مره اخرى لاحبابي اللي كنفذ لهم الطلبات ديالهم يكونوا راضين بهذا الطرح وبهذه الشروحات. نضرب لكم موعد ان شاء الله مقبل في حلقه مقبله. كنشكر كل احبابي المتواصلين معي الداعمين للقناه من قريب او من بعيد. اخوكم مصدق شعيب، تحياتي الخالصه لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.